السلام عليكم ورحمة الله وبركاته التلاميذ الأعزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درس جديد. مرحبا في درس جديد دوزاج ديريكت في الكيمياء بعنوان دوزاج ديريكت. شنو هو الدوزاج ديريكت؟ أولا هو المعايرة المباشرة. شنو هو الدوزاج ديريكت؟ أولا هو المعايرة المباشرة، هو تحديد واحد التركيز. شنو الهدف منه؟ مجهول. هو تحديد واحد التركيز مجهول أو كمية اللغة العربية الاسم اللغة العربية الاسم والمعايرة. إذا شنو هي المعايرة المباشرة؟ شنو الفائدة منها أو لماذا تستعمل؟ شنو الفائدة؟ Le dosage direct c'est une technique. Le dosage direct c'est une technique, une opération chimique qui permet de déterminer la concentration d'une solution, qui permet de déterminer la concentration de matière d'une espèce ou la quantité de matière d'une espèce chimique باختصار. معايرة مباشرة ببساطة تحديد واحد التركيز معايرة مباشرة مجهول إلى تحديد واحد كمية مادة مجهول ديال واحد النوع مادة مجهولة. هاد النوع ديال واحد النوع كيميائي تنعرفوا أن السيكس تتساوي ان. تنعرفوا أن السي إذا حددنا تساوي ان سي عرفنا تاين ولا إذا حددنا سي عرفنا تاين ولا عرفنا إذا الهدف من المعايرة المباشرة هو تحديد واحد التركيز. إذا الهدف من المعايرة المباشرة هو تحديد واحد التركيز مجهول. إذن هذا البرانسيب جينيرال. إذن هذا أو البرانسيب جينيرال ديال أو المفهوم العام ديال كونسونطراسيون ou bien d'une quantité de matière concentration ou bien d'une quantité de matière. غنشوف دابا الطريقة اللي غنشوف دابا الطريقة من خلالها تنجزو المعايرة. اللي عندنا واحد الصورة من خلالها تنجزو المعايرة. حنا عندنا واحد الصورة نشوف واحد لا فيديو الصورة ديال أي يشرح لنا أكثر. نشوف واحد لا فيديو العملي أي يشرح لنا أكثر هاد العملية. إذا نشوف واحد لا فيديو إذا نشوف واحد لا فيديو الصورة داكوغ. دونك شوف هاد لا فيديو هذا الصورة داكوغ. دونك شوف هاد تتكلم على الدوزاج ديريكت. تتكلم على الدوزاج ديريكت. إذا باش ننجزو المعايرة المباشرة تنحتاجو هاد العدة. باش ننجزو المعايرة المباشرة تنحتاجو هاد العدة هادي. ألوغ شنو فيها؟ هاد العدة فيها واحد ألوغ شنو فيها؟ فيها واحد هنا لتحت عندنا واحد الجهاز اللي تسمى اجيتاتور. هنا لتحت عندنا واحد الجهاز اللي تسمى اجيتاتور ماغنيتيك. هنا الفوق عندنا تحريك عندنا البيغيت أو هنا الفوق عندنا البيغيت أو السحاح. سنرى الآن تجربة. إذا هذه السحاحة سنرى الآن البيغيت. إذا هذه السحاحة فيها سوليسيون بيغيت. إلى الفوق نديرو فيها سوليسيون والتحت هنا عندنا سوليسيون الثاني. عندنا سوليسيون هنا عندنا سوليسيون الثاني واحد فهاد سوليسيون واحد في هاد الحوجال واحد في هاد هاد الحوجال. الوغ وهنا عندنا واحد في واحد القطعة هنا. الوغ وهنا عندنا واحد القطعة هنا. هذا هو واحد الليون تدور. هذا هو واحد لاجيتاتور تدور بفعل هاد لاجل جعل المحلول متجانس. إذا من أجل جعل المحلول متجانس. لاحظوا الآن تفتح الروبيني باش يبدا ينزل المحلول اللي في الأعلى. تفتح الروبيني على المحلول باش يبدا ينزل المحلول اللي في الأعلى في الحوجة على المحلول. لاحظوا اللون ديالو غيبدا في الحوجة. نسرع الفيديو شوية. لاحظوا اللون ديالو غيبدا نشوف. لاحظوا اللون ديالو نسرع الفيديو شوية بني باش نشوف. ثم لاحظوا أنه اختفى اللون البني أصبح. ثم لاحظوا أنه اختفى أو لون البني أصبح لون. إذا هذه العملية خلال العملية تغير. إذا هذه العملية إذا ما تغير المحلول تغير لون المحلول. إذا ما تغير المحلول يتغير لون المحلول. نقطة التكافؤ نقطة التكافؤ المحلول الأول والمحلول الثاني بين المحلول الأول والمحلول الثاني. إذا عندنا محلولين نذكروا بأن عندنا دو سوليسيون. عندنا محلولين واحد كان في البروفيل عندنا دو سوليسيون. واحد كان في البروفيل واحد كاين بعدا فيول جوجي وواحد كاين في البيغيت والواحد داكو. دونك هذا هو كاين في الشكل العام. دونك هذا هو الشكل العام والبرانسيب. الوغ دابا نشوفوا دابا باش نسميو كل واحد فيهم. الوغ دابا اللي كاين دابا باش نسميو كل واحد اللي كاين في اللي كاين فيول جوجي اللي كاين في سوليسيون فيول جوجي تري او بيان تنسميو سوليسيون هذا اللي هنا تري او بيان تنسميو اللي كاين في الحوجاله هذا اللي هنا تنقولوا ليه تنسميو اللي كاين في الحوجاله تنقولوا ليه سوليسيون تيتري تيتري بالعربيه محلول المعايرة. تكلمنا على المعايرة. ما معنى معاير؟ يعني التركيز ديالو مجهول. ما معنى معاير؟ يعني كمية التركيز ديالو مجهول. نقولوا ليه أولا كمية المادة مجهولة.
نقولوا اللي هو تيكون بينما اللي كان هنا في السحاحه هو بينما اللي كان هنا في السحاحه هذا تنسميوه هو اللي تسمى محلول سوليسيون هذا تنسميوه تيترونت محلول سوليسيون تيترونت المحلول سوليسيون تيترونت المحلول المعاير المحلول بيناتهم غير هذيك الفتحه والكسره بيناتهم غير هذيك بالعربيه ولكن بالنسبه للفرنسيه تي 30 ولا تي بالنسبه للعربيه ولكن بالنسبه للفرنسيه تي 30 ولا تي اللي تيكون في هذه السحاحه اذا اللي تيكون في هذه السوليسيون تي 30 يعني تيكون التركيز ديالو معروف هذا عنده يعني تيكون التركيز ديالو بحال كميه الماده عنده سي معروف بحال كميه الماده بينما في معروفه في الحوجله معروفين بينما في اللي تيكون الحوجله او كاس تكون التركيز مجهول سواء حوجله او كاس تكون التركيز مجهول متى نتوقف عندما يتغير اللون المعايره الملواني هذه العمليه لا الدوزاج الملوانيه colorimétrie dosage colorimétrie جات من الكولور يعني لا colorimétrie se change جات من الكولور يعني لا couleur se change au cours اذا الان بعد ما شفناها بصفه عامه برانسيب اذا الان بعد ما شفناها بصفه عامه برانسيب عندنا هاد المعدات عندنا وعندنا الحوجله وعندنا محرك مغناطيسي وعندنا الحوجله وعندنا محرك مغناطيسي هذا هو خط المحامل سيبار المتجانس هنا عندنا حامل سيبار تجهز لنا الان سنعود الى الدرس لاستكمال الفقرات ديال alors on continue تكون الفكره تتوضح نشوفوا دابا تكون الفكره تتوضح نشوفوا دابا المستوى الوثيقه سنقوم بملء الفراغ كيف سنقوم الفراغ اللي فيها ملء الفراغ اللي فيها دابور غنكتبوا البرانسيب دو دوزاج دابور غنكتبوا البرانسيب العده التجريبيه دو دوزاج ومن بعد نشوفوا العده التجريبيه اللي شفنا قبل قليل لاحظنا العده حيد ديال العده اذا تنشوفوا هنا سوليسيون تي 30 نعم اذا تنشوفوا هنا سوليسيون تي 30 وبلا كانت حوجله وهنا كما قلنا في الكاس تسمى سوليسيون حوجله سميتو هذا سوليسيون تي 30 تيكون في هذه السحاحه اللي سميتها سوليسيون تي 30 تيكون في سحاحه مدرجه سميتها بيوريت هنا عندنا ليمون سحاحه مدرجه قطعه مغناطيسيه هنا عندنا ليمون باغو ايمونتي قطعه مغناطيسيه هنا عندنا جدار حامل تيهز لنا سيبور هذا العده بسيطه ولكن ضروري العده بسيطه ولكن ضروري تعلموا نرسموها باش تقدر يكون سؤال امتحان من هذا باش تقدر يكون سؤال on va remplir دابا هاد البلاد ديالنا donc on va remplir دابا définition du dosage ou bien titrage définition du dosage احيانا bien titrage حتى هو تنستعملوه احيانا ou bien titrage doser ou titrer une espèce chimique doser ou titrer une espèce molécule ou ion en solution c'est déterminer en solution c'est de déterminer c'est de déterminer quoi sa concentration نحددوا التركيز ديالو déterminer sa concentration sa quantité de matière ou sa quantité de matière. J'essaie de créer l'espace les bras ou je vais essayer de créer l'espace les bras ça ou m'excuse ça quantité de matière quantité de matière concentration C de matière ou la concentration C dans la solution considérée. Dans la solution considérée. Le dosage direct consiste à faire réagir la solution. Le dosage direct consiste à faire réagir la solution à doser. Quand on a le réactif attitré, le réactif attitré, une solution, concentration de C inconnu, de C inconnu. De C inconnu التركيز ديال la concentration inconnue التركيز ديال la concentration مجهول avec une solution de concentration connue avec une solution de concentration connue 30 هذول تنسميو solution T 30 وحده تيتري وواحد T 30 الوحده تيتري on introduit dans un bécher
déroulement يعني المراحل dans un bécher في المعايرة déroulement يعني on المراحل اللي introduit تندوزو في dans un المعايرة. bécher à l'aide d'une Et on pipette introduit jaugée dans un bécher à l'aide d'une pipette jaugée تنحزو بها ماسة المحلول de la solution تنحزو بها المحلول puis on lui de la ajoute solution progressivement à l'aide d'une bérette puis on lui ajoute ajoute progressivement à l'aide d'une هذاك المحلول اللي bérette شدينا la تنحطو في solution البيشير هنا تنحطو في البيشير هذاك المحلول هو اللي اللي شدينا قلنا تنحطو في البيشير البيشير اللي تنحطو في البيشير attitré هو اللي قلنا donc تنحطو une solution نحيد هاد attitré دونك انا نكتبو نحيد هاد الجسم هذا alors donc dans قلنا burette de la donc solution dans قلنا burette de la solution attitré titre هو المحلول titre المعاير titre هو المحلول المعاير ouais titre puis on lui ajoute progressivement à l'aide d'une ajoute progressivement à l'aide d'une bérette la solution والاخر titrant ندير واحد اتيتري والاخر titrant on utilise un système d'agitation afin d'homogénéiser on utilise un système d'agitation afin d'homogénéiser المحلول متجانس هذه القطعه المغناطيسيه الهدف ديالها هو جعل المحلول متجانس il se produit alors elle se produit alors il se produit quoi une réaction تفاعل réaction كيميائي chimique réaction تفاعل كيميائي réaction réaction بالنسبه لهذا الدرس غيكون في الفرد بالنسبه لهذا الدرس غيكون في الفرد mise en jeu qui mise en jeu ou bien qui met mise en jeu le réactif qui mise en jeu titré et le réactif en jeu le réactif CC titré et le réactif peut-être titrant soit CC peut-être soit يعني جوج حالات soit يعني جوج حالات يقدر يكون نقدروا نقولوا بان يقدر يكون ملون هذا الدوزاج كولوري هذا الدوزاج ان كولوري ou un color تنهضر على الخط مازال خصو يتقاد شويه تنهضر على الخط كولور مازال ما تقادش شويه بشكل واضح ان كولور مازال ما تكتبش العده بشكل واضح لازال تحتاج الى بعض العده تمرس لازال تحتاج كولوري هنا ان كولور يعني المحلول كولوري في الدوزاج يعني المحلول يقدر يكون عنده لون الدوزاج يقدر ما يكونش عنده لون غنشوفوا كيفاش يقدر يكون عنده لون نخليوه يقدر ما يكونش عنده لون غنشوفوا كيفاش نقدروا نخليوه. La réaction du dosage doit vérifier les conditions suivantes. La réaction du dosage doit vérifier les conditions suivantes. هاد التفاعل ديال المعايره الثاني حتى الشروط ترى ما هي il doit être l'état final du système est atteint il doit être l'état final du système est atteint بسرعه ديال الحاله النهائيه توصل بسرعه rapide ديال شنو نقولوا سريع doit être rapide سكون سريع تنظن راه النطق يساعد على النطق يساعد على الكتابه افضل rapide كاش الكتابه واضحه. La deuxième ou bien la deuxième condition le réactif limitant est toujours entièrement le réactif limitant est toujours entièrement constant يستهلك للمتفاعل يعني الشرط الثاني خصو نقولوا بانه هذا يعني الشرط الثاني خصو total نقولوا ou bien بانه complet سكون total ou bien complet complet يعني تام et finalement يعني il تام ne doit pas être et finalement avec il ne doit pas être خاص هاد المحلول منين en ينزل compétition avec خاص d'autres مثلا هاد خاص هاد نفترضوا المحلول منين سميتو ينزل A خاص ومثلا هنا في نفترضوا الكاس المحلول سميتو A وعندنا وهنا في C الكاس وعندنا B خاص هاد A منين ينزل وعندنا الفعاليه مع C وعندنا وحدو. D خاص هاد A منين ينزل الفعاليه مع B بوحدو إذا هنا تتسمى لا سيليكسيون هاد العملية الانتقاء هنا تتسمى لا سيليكسيون هاد خصوش العملية تفعلي مع الاخرى تفعلي مع الاخرى يوقع عليا ارتباك ما خصك خصكش تفعلي مع الاخرى تفعلي مع الاخرى يوقع عليا الاخرين ما غاديش تفعلي مع واحد فيهم بحال نقول هاد لي ما غاديش تفعل معاهم تسماو بحال نقول هاد لي رياكتيف او بيان دي زيليمون دي رياكتيف او بيان دي زيليمون باسيف الوغ هنا تتفاعلوش مع هاد ا مع بي تنقولوا الوغ هنا دوا اتر باش يتوقع هاد ا مع بي تنقولوا ان دوا اتر ما معنى سيليكتيف يعني انتقائي سيليكتيف ما معنى سيليكتيف يعني انتقائي اذا 3 كونديسيون شكون هما رابيد اذا 3 كونديسيون كومبلي كامل او تام سريع وكومبلي سيليكتيف كامل او تام ثلاث شروط خصنا سيليكتيف انتقائي Après on passe à la suite. Après on passe à la suite. نعم تلاو الوثيقة الآن سنتحدث عن ظاهرة
التكافؤ. الآن سنتحدث عن ظاهرة التكافؤ. ما هي عملية التكافؤ؟ كيف ما هي الحصول على ليكيفالونس باللغة يتم الحصول على ليكيفالونس عربية باللغة التكافؤ نقطة مهمة عربية. متى نحصل على هي ملي قلنا قبيله ملي تتخيلوا المحلول. متى نحصل على هي ملي قلنا قبيله ملي تتخيلوا المحلول. ليكيفالونس قبل ليكيفالونس قبل لو رياكتيف بداية قبل كان لو رياكتيف ليميتون. لو رياكتيف تذكروا بأن كان لو رياكتيف ليميتون في الكأس ديالنا. تذكروا بأن في الكأس كان عندنا لا سوليسيون اتيتري. هنا كان عندنا لا سوليسيون اتيتري. هنا كان الصحاحة تيتري في الصحاحة كان عندنا في البيوريت سوليسيون الصحاحة تيتري. كان عندنا سوليسيون ياك تيترون. ملي تنحلوا حنايا ملي تنحلوا الروبيني ياك تيبقى ينزل. ملي تنحلوا حنايا ملي تنحلوا الروبيني فيما تينزل المحلول تيوصل فيما تينزل المحلول تيبقى على تيتفاعل تيوصل للكأس. علاش؟ لأن في الكأس كاين لا سوليسيون تيتري هو اللي مسيطر عليه. علاش؟ لأن في الكمية كاين لا سوليسيون تيتري هو اللي مسيطر عليه تيتري. والكمية شكون لا سوليسيون تيتري. إذا شكون لا سوليسيون ليميتون هو اللي تينزل. فيما تينزل تيتفاعل تيبقاش هو اللي تينزل. بينما تيبقى فيما تينزل تيسيطر ما تيبقاش. إذا اش نقولوا بينما تيبقى رياكتيف مسيطر. إذا تيترون رياكتيف T30 est limitant car il disparaît complètement qu'il introduit car il disparaît complètement dans le bécher. L'introduit dans le bécher. Oui, ajouter le réactif à ajouter le réactif الفوقاني اللي هو لو رياكتيف تيترون. هذيك تيترون نديرو غير ا ان تي بلا ما نديرو او. هذيك تيترون نديرو غير ا ان تي بلا ما نديرو او فيمينا لان تيترون صفر ماسكولين فيمينا. اذا لو رياكتيف تيترون صفر ماسكولين. اذا تبقاو نزيدو تيترون لو رياكتيف اللي كاين في الكاس. تبقاو نزيدو لو رياكتيف اللي كاين في الكاس تيتفاع عليه تيستهلك. تيتري شنو تيوقع عليه تيستهلك. اذا سو كونسوم اتيتري se consomme jusqu'à sa disparition. Se consomme progressivement jusqu'à sa disparition. إذا أنت تبقى تنزل حتى تنتهي المحلول المعاير. إذا أنت تبقى تنزل وهذا المحلول المعاير مع المحلول وهذا فيما تنزل تتفاعل مع المحلول المعاير. وهذا تتفاعل مع المعاير. وهذا حقيقة غنساليو مع كله. ملي غنساليو مع كله غنساليو غنوصلوا لواحد هذيك النقطة اللي سميتها غنساليو مع كله غنوصلوا لواحد هذيك النقطة عندما يتم القضاء كليا من المحلول المعاير. عندما يتم donc la solution titron va consommer titron va réagir complètement avec la solution va réagir complètement avec la solution atitrée. Cette halate on arrive à donc à ce moment l'équivalence est atteint, le mélange est donc à ce moment l'équivalence est atteint, le mélange devient le volume ajouté dans la solution titrante pour volume ajouté dans la solution titrante pour obtenir هذاك الحجم اللي ضفناه كل ما زدنا. اذا هذاك الحجم اللي ضفناه كل ما زدنا كما توصلوا للتكافؤ وصلنا لواحد الحجم تسميو توصلوا للتكافؤ تنقولوا وصلنا لواحد الحجم. le volume ajouté pour avoir l'équivalence le volume ajouté pour avoir l'équivalence d'appelé volume d'équivalence. On peut repérer نقدروا نعلموا peut repérer le point d'équivalence par repérer le point d'équivalence par les méthodes suivantes. المراحل التالية soit par changement de couleur المراحل du mélange réaction soit par changement de couleur. إذا كان تفاعل اختزال غالبا تكون مرفوق إذا كان تفاعل اختزال غالبا الهدف كما قلنا هو نعرفوا نقطة التكافؤ. إذا الهدف كما قلنا هو نعرفوا قال لك الطريقة الأولى تكون تفاعل اختزال. قال لك الطريقة الأولى تكون تفاعل اختزال بالتالي غادي تغير اللون كما شفنا في الفيديو المميز. تعرفوا بان بالتالي غادي تغير اللون كما شفنا في لا دوزيام ميثود هي لا دوزيام ميثود دو لا كولور دان انديكاتور كولور. لو شونجمون دو لا كولور دان انديكاتور كولور. حنا مثلا البي بي تي نزيدو كاشف ملون بحال مثلا اللون البي بي تي ازرق البي بي تي القاعدي اللون اصفر تكون ازرق واللون اخضر تكون القاعدي اللون اصفر. اذا هذا تنزيدو المحلول ملي تكون إذا تنزيدو المحلول ملي تيكون غالبا ما تيكونش اسيدو بازيك عندهم اللون غالبا ما تيكونش ديال القاعده ما عندهاش عندهم اللون فتنزيدو لها كاشف ملون ديال القاعده ما عندهاش. اي لا ترويزيام ميثود كاشف ملون اي لا ترويزيام ميثود la courbe de variation du grandeur physique par suivi de son la courbe de variation du grandeur physique par suivi de son évolution en fonction du dosage conductimétrique du dosage pH cas d'usage إذا كيف ذلك في المحلول تنزيدو إذا كيف ذلك في المحلول تنزيدو في الكأس تنزيدو واحد الإلكترود تنديرو حنا واحد البي اش تربطوه بالبي اش جهاز البي اش
بي اش متر. اذا شي وقع بي اش متر تبدا يعطينا قيم. اذا شي وقع خلال هذه المعايير تبدا يعطينا قيم تتبدل ان خلال هذه المعايير البي اش يبدا يتبدل من خلال ترسموا منحنى من خلال ترسموا بي اش ترسموا منحنى بدلالات الحجم ديال محلول الدلالات الحجم ديال محلول التيترون او نقدروا ما نديروش بي اش او نقدروا ما نديروش قياس المواصله نديروا جهاز ديال قياس المواصله منحنى كونديكتونس ديال المواصله بدلالات حجم المحلول ديال المواصله هو بدلالات حجم المحلول. هذا النوع هو اللي غادي نشوفوه معاه في الفقره. هذا النوع هو اللي غادي نشوفوه. اذا قلنا ثلاث طرق جوج منهم قلنا ثلاث طرق باللون. الا كان المحلول ملون جوج منهم تتعلقوا باللون. الا كان المحلول ملون ما كانش محلول تنلاحظوا المحلولين عندهم لون مميز فتنضيفوا المحلولين عندهم لون مميز. والطريقه الثالثه هي بتتبع احد المقادير المواسيه كالبي اش. بطبيعه الحال هذه الطرق المواسيه الهدف منها بطبيعه الحال هذه الطرق ثلاثه الهدف منها هو تحديد حجم باش نعرفوا من خلاله سنرى الحجم باش نعرفوا اللي من خلاله سنرى ان حجم الهدف الاساسي من هذه المعايير التحديد اللي هو الهدف الاساسي من هذه المعايير هو يعتمد على التركيز او على وهو يعتمد بشكل اساسي تنوصلوا لها على فيها هذه ليكيفالونس. باس على سويت فيها. اذا on passe à la suite alors réalisation d'un dosage direct dosage conductimétrique. donc un dosage conductimétrique. donc نتابع المعايرة عملية ديال متابعة من خلال قياس المواصلة من خلال قياس باش نقيسوا المواصلة. اذا الجي نقيسوا شي قيسوا بطبيعه الحال خصنا والتوتر نقيسوا شي تيار مربطي والتوتر بين مربطتين اللي كاينين في ديال لذلك نديروا التجربيه اللي شفنا سابقا فيها نديروا التجربيه اللي شفنا سابقا فيها فولتمتر مثلا فيها امبرمتر لقياس التوتر التيار وفولتمتر لقياس هنا جي بي اف التوتر اللي او تعطيني هنا جي بي اف المتغير ولكن حنا تنركزوا بطبيعه الحال على المتغير ولكن حنا تنركزوا على التوتر على البيوريت سيبور البشاحه ولاجيتاتور مانيتيشير المحراك ولاجيتاتور. donc pour titrer une solution de l'acide chlorhydrique donc pour titrer une solution de l'acide chlorhydrique par une solution de l'OH de sodium Na+, par une solution d'hydroxyde de sodium Na+, la burette avec la solution remplit la burette avec la solution d'oxyde de sodium. إذا هذا هو تيترونت d'oxyde de sodium. يعني معروف تيترونت معروف التركيز سي ديالو يعني معروف هذا السي معروف التركيز سي ديالو كوني هذا السي. لاحظوا في المعطيات تكون عطاوها لنا هي سي. لاحظوا في المعطيات تكون عطاوها لنا. alors le bécher contient un volume alors le bécher contient un volume chlorhydrique de 100 ml d'une solution d'acide chlorhydrique de chlorhydrique هنا في الكاس عندنا محلول donc c'est غير معروف هنا في الكاس عندنا محلول مجهوله غير معروف سي مجهوله هذا السي سميوها سي ا inconnu. Donc on met la cellule conductrice dans le bécher. Donc on met la cellule conductrice en mesurant la conductance de la solution. نشوفوا ملدي ça سيحدث. نشوفوا ملدي ça سيحدث. نمر إلى الصفحة الموالية. bien. On ajoute progressivement la solution d'hydroxyde de sodium. On ajoute progressivement la conductance du mélange réactionnel et on mesure la conductance du mélange réactionnel en chaque volume. Le tableau suivant regroupe un exemple de mesure réalisée. Le tableau suivant regroupe un exemple de mesure réalisée. الحجم المضاف تتزاد الحجم المضاف اللي كانوا كنبدا من 0 1 2 3 4 5 6 حجمه كنبدا من 0 1 2 3 4 5 6 7 نتبعوا نشوفوا دابا شنو واقع المواصل. نشوفوا دابا شنو واقع المواصل. مواصل 22 ولا 18 17 15 20 ولا 13 17 شنو تيوقع لها تنخفض 13 12 10 اذا شنو تيوقع لها تنخفض لاحظوا بين المواصله ومن بعد عاوتاني لا سويت 8.9 ومن بعد عاوتاني لا سويت لاحظوا هنا بعد 9 7 8
8 هنا ما دازت 7 طلعت هي طلعت 8 اذا طلع من جديد اذا طلعت هي طلعت واحد القيمه اذا طلع من جديد اذا طلع هذه شكون هي واحد المواصله اذا دات المنحنى هنا طلع هذه شكون هي ديال المواصله اذا دات المنحنى بدلاله الحجم ديال المواصله في بدلاله الحجم او بيان في ديال السوليسيون او بيان في مضاف فالمواصله انخفضت وارتفعت مضاف فالمواصله انخفضت وارتفعت. اذا هذه العمليه تحتاج الى تفسير. اذا علاش هذه العمليه تحتاج الى تفسير. شنو غنجاوبوا عليه علاش وارتفعت هو في السؤال شنو غنجاوبوا عليه علاش ارتفعت. اذا السؤال ربما الثاني العمليه ديال المواصله اذا القيم العمليه ديال المواصله. Donc le tableau suivant regroupe un exemple de mesure réalisée. Donc le tableau suivant regroupe un exemple de mesure réalisée. De la réaction. Première question dosage de nabine حمض كلوريدريك و dosage de nabine حمض كلوريدريك هو السوليسيون الثاني هو هيدروكسيد دو الصوديوم. بالنسبه لنا هنايا غنفتحوا واحد بالنسبه لنا بحال الملاحظه هنايا غنفتحوا واحد concernant l'acide chlorhydrique concernant l'acide chlorhydrique l'acide الملاحظه تقدروا تكتبوها في الصفحه لاسيد هاد الصفحه الملاحظه تقدروا تكتبوها في الصفحه لاسيد كلوريدريك ولكم فيه لي زيون لاسيد كلوريدريك H3 فيه لي زيون بلس فيه H3 سي ال او بلس. الا تذكرتوا بالنسبه للدرس السابق قلنا بان لاسيد الا تذكرتوا بالنسبه للدرس السابق قلنا بان لاسيد مسؤول عنها اش شكون مسؤول على لاسيد اما نقولوا اش بلس ولا نقولوا اما نقولوا اش بلس ولا نقولوا اش 3 او بلس اكسكيوز وبيان نقولوا الايونات اش 3 وبيان نقولوا الايونات لان الفرق بين اش 3 بلس وان لان الفرق بين اش بلس وان اش بلس تكون التصقت بمعنى اش بلس المعنى ديالو راه هو اش 3 بمعنى اش بلس المعنى ديالو راه هو اش 3 لاسيديتي لاسيديتي مسؤول على لاسيديتي لاسيديتي مسؤول على يعني ان السي ال مو ما عندهاش حتى دور في هذا لاسيديتي يعني ان السي ال هذا اللي هذا تيتدور في هذا لاسيديتي السي ال مو هذا اللي هذا تيتسمى ايون السي ال مو تيتسمى ايون باسيف يعني غير نشيط او يعني غير نشيط نعم غير نشيط او نشيط غير نشيط نعم او خدامش في هذه العمليه ديال لاسيديتي خدامش في هذه العمليه ديال متفرج ما عنده تدور تيبقى متفرج يعني اللي غنركزوا فيه هو اش 3 بلس هذا ما عنده يعني اللي غنركزوا فيه هو تخصصيه لحظيه ورقعيه ما عنده تدور تخصصيه ملي نقول انا السيد كلويدريك هذا ما عنده تدور ملي نقول انا السيد كلويدريك باش 3 نعقلوا كوم رومارك بلو بريسيز تخدم باش 3 تخدم اش بلس ولكن بلو بريسيزامون لا تخدم اش 3 بلس ولكن انا بريسيزامون خدم نورمالمون في لا سوليسيون ما تيبقاش انا داش بلس il se fixe نورمالمون في لا سوليسيون ما تيبقاش ليبر داش 12 il se fixe donc on va s'intéresser H3 donc on va s'intéresser tout simplement H3 هذه بالنسبه للحمض الكلوريدريك نشوفوا السوليسيون بالنسبه اللي هو الحمض الكلوريدريك نشوفوا السوليسيون الثاني اللي هو الهيدروكسيد الصوديوم هذه المعلومه خصكم تسجلوها صوديوم هذه المعلومه خصكم تسجلوها في الدفتر او تسجلوها في الذاكره ديالكم مهمه بزاف او دو صوديوم المذكرات ديالكم مهمه بزاف دو صوديوم الوغ الرمز ديالو Na plus الرمز ديالو Na ميم بلس بالنسبه لهيدروكسيد الصوديوم ميم هذه سيتون بالنسبه لهيدروكسيد الصوديوم سيتون هذه اذا هاد لا باز هذه شكون مسؤول عليها لا عقلتو اذا هاد لا باز هذه شكون مسؤول عليها هي اللي عندها الميزه السابقه ميزه القاعده لنا اش هو هي اللي عندها الميزه القاعده بلس عاوتاني يعني تسمى Na بلس عاوتاني حتى هو تيتسمى باسيف غير في لاسيديتي في الدومين دو الدومين دو لوكسيون يتبدل الدور ديال الاسيدو بازيك حنا مشينا للانترودكسيون يتبدل الدور ديال الحمض ديال القاعديه في الدومين بلس ايون باسيف بينما اش ان بلس ايون باسيف بينما اش موان ايون اكتيف ضد ديال اكتيف سي لا ميم شوز ايون اكتيف ضد ديال او بلس هنا سي لا ميم شوز ايون اش 3 ايون او بلس هنا راه ايون هادشي ماشي ولا نكتبوا دابا هادشي اللي تنشرحوا فيه عاد دابا غنمشيو ولا نكتبوا دابا هادشي تنشرحوا فيه 3 بلس ايون عاد دابا غندوزو اذا عقلتو اش 3 بلس ايون اكتيف ثاني ايون اكتيف اي اش موان ان بلس ثاني ايون اكتيف سون دي ايون par contre ان بلس اس ان موان سون دي ايون بيان اون باس دابا عاد نكتبوا ليكواسيون بيان اون باس دابا عاد نكتبوا ليكواسيون لا رياكسيون donc je vais écrire H3 au plus زائد H3 au plus المهم خلينا ما نسوقش زائد وندير فلاش ديالي المهم خلينا ما نسوقش وندير فلاش ديالي تبقى فلاش
داكور. اذا H3 بلس هذا اسيد. داكور. حمض. اذا H3 بلس هذا اسيد مع قاعده تعتبر محلول. هذه قاعده حمض مع قاعده تعتبر محلول محايد. شكون هو المحلول المحايد؟ ما هو حمض ما هو قاعده هو الماء. شكون هو المحلول المحايد؟ دوز المعروف ونوازنه. لاحظوا بان عندنا ثلاثه هيدروجينات هذا هو ونوازنه. لاحظوا بان عندنا ثلاثه هيدروجينات هذا هو الرابع. اكسجين هنا عندي واحد. لاحظوا الان الاكسجين هذا اسيد جوج. لاحظوا هذه باز. اذا هذا اسيد هذه باز وهذا طبيعه حمضيه نوتر. هذا طبيعه حمضيه باز. هذا طبيعه قاعديه باز نوتر يعني الوسط بيناتهم مع حمض نوتر يعني قال لك دو كال تيب ساجيتيل نقولوا قال لك دو كال تيب ساجيتيل نقولوا اسيدو بازيك ناتور اسيدو بازيك تيب اسيدو بازيك اسيدو. بعد ولا ريبونس بازيدو. بعد ولا ريبونس basique. S, basique. De la première question, on passe à la question. De la première question, on passe à la question. Et on passe et on passe à la suite. Tracez la courbe G en fonction de. Tracez la courbe G en fonction de. المنحنى هو هذا يكون. إذا لاحظوا رقم الميمتري غنوصلوا فيه يكون هما ديجا رسموا لينا رقم الميمتري غنوصلوا فيه وغنستغلوا هما ديجا رسموا لينا في الوقت وغنستغلوا هذا اللي باللون الابيض. تلاحظوا بان المنحنى هو هذا نشرح اللي باللون الابيض بهذا الشكل كما قبيله عباره عن مستقيم يكون بهذا الشكل هذا عباره عن مستقيم تنازلي ثم اخر تنازلي معه تصاعد ثم اخر يتقاطع معه تصاعد. نحاول نعاود هذا الخطا. نعم. اذا المنحنى شكل حرف خفي. اذا واحد نازل. اذا المنحنى شكل حرف خفي. يعني قال لك 3 تراسي لا كور واحد طاح. اكسبليكي لا كرواسون تراسي لا كور. شرح لينا علاش نزلت. اكسبليكي لا كرواسون كونديكتونس. شرح لينا علاش نزلت هذه. وعاوتاني كونديكتونس علاش نزلت. دون لو بروميير سيغمون دو لا كور. دون لو بروميير سيغمون دو لا كور. دوزيام تراج. اذا عندنا بروميير سيغمون القطعه الاولى. دوزيام سيغمون. اذا عندنا بروميير سيغمون القطعه الاولى. وعلاش طلعت. باش نفهموا هذه العمليه علاش ضروري نعاودوا باش نفهموا هذه العمليه ضروري نعاودوا نصوروا. نعاود نرسم هنايا بتجربه. نعاود نرسم هنايا بالسححه يعني باختصار السححه. الو انا عندي قلنا السححه انا عندي قلنا هذا بشكل تقريبي غير باش نشرح اما الرسم خصو هذا بشكل تقريبي غير باش نشرح اما الرسم خصو. اذا هنا شنو قلنا كاين عندنا اذا هنا شنو قلنا كاين عندنا تيترونس عندنا معايير تيترونس هنا كان عندنا معايير سوليسيون اتيتر هنا كان عندنا في الكاس سوليسيون اتيتر. داكور هنا اس هنا اس بجوج محاليل وتحت بطبيعه الحال كان عندنا لاجيتاتور وتحت بطبيعه الحال كان عندنا لاجيتاتور. اذا اوموجينيزي في الاول حنا حاطين بعدا اذا العده هنايا ديال القياس حنا حاطين بعدا العده هنايا ديال القياس ديال القياس المواصل. اذا في الاول شنو عندنا لي زيون اللي كانوا عندنا كان عندنا اش 3. اذا في الاول شنو عندنا لي زيون اللي كانوا عندنا كان عندنا اش 3 يونات اش كان عندنا بيان سور كانت مع هاد اليونات ا بلس بيان سور كانت مع هاد اليونات دي زيون ا بلس هنا كانت عندنا لي زيون دي زيون باسيف وهنا كانت عندنا لي زيون داكور. اذا في الاول ملي تنقيسوا المواصله ديال اليونات اش 3 اذا في الاول ملي تنقيسوا المواصله غتفرج اش 3 بلس بزاف سي الموا. اذا الايونات كانت كثيره المواصله لاحظوا كانت طالعه. اذا الايونات كانت كثيره بعد المواصله لاحظوا كانت طالعه الفوق. غادي تنزل لينا بعد غنحلوا الروبيني الايونات تنزل لينا غادي تنزل لنا الايونات اش او موا و ان ا بلس ديال ان ا بلس غتنزل او موا و ان ا بلس ان ا بلس غتنزل مي اش او موا ملي غتنزل تتفاعل مع مي اش او موا ملي غتنزل ملي تبقى تنزل اش 3 غتبقى تتفاعل مع تبقى تنزل يعني في الكاس غتبقى تنقص لينا مع 3 بلس. يعني في الكاس غتبقى تنقص لينا مع 3 علاش نقصت لانها تفاعلت مع اتمنى تكون الفكره بدات توضح. اذا هاد اش او موا نتمنى تكون الفكره بدات توضح. اذا هاد اش او موا في الكاس ولكن غتمشي تتفاعل مع غتبقاش في كاس ولكن غتمشي تتفاعل مع تعطيني اش 3 اش 2 دير تفاعل مع تعطيني اش ما فيه لا طبيعه. اذا اش 2 ماشي ايون لا فيه لا طبيعه. اذا وجيت نعرفوا بان المواصله هي الايونات. اذا وجيت نعرفوا بان المواصله هي الايونات. اذا ملي غتنقص لنا الايونات 3 بلس بسبب التفاعل. اذا ملي غتنقص لنا الايونات 3 بلس بسبب التفاعل ديالها غتنقص المواصله حتى هي كلما حلينا الروبيني
كلما حزنا محلول كلما نقصت الروبين المواصله ونزل المحلول كلما نقصت اشتروك فيها اذا المواصله لان الالكترون كاين في الكاس اللي فيها اشتروك الى وصلت ادنى قيمه ممكنه فهذه النقطه هذه ادنى نكونوا تما القضاء كليا على اشتروك نكونوا تما القضاء كليا على اشتروك قضاء سالات هنا صافي وصلنا للمينيموم بوسيبل صافي وصلنا لهذه النقطه هذه اللي تنسميوها التكافؤ اذا في هذه النقطه هذه هي تنسميوها التكافؤ ولا تنسميوها ترمزوا لها بالتكافؤ ما معنى التكافؤ اي تنسميوها حاجه كميه الماده ما معنى التكافؤ اي ديال القاعده كميه الماده تكافئ كميه ديال القاعده الحمل تكافئ كميه الماده واحد تقضي على الحمل واحد بعدها ماذا يحدث بعدها نستمر في بعدها ماذا يحدث بعدها نستمر في صب المحلول ملي تنزل دابا ولي ننزلوا اش اموات غتنزل ملي تنزل دابا ولي ننزلوا اش اموات ثلاثه تقدر تنزل ما تلقاش مع متفاعل ثلاثه شنو وقع لا تقدر تراكم ما تلقاش مع متفاعل اذا ولا تراكمات تقدر تراكم بما انها في الكاس ايونات ولا تراكمات بما انها اش ايونات اذا الشيء ستبدا من جديد ايضا ان ادم السيد ايضا ولكن اللي مسؤول الكبير هي اش اموال ولكن اللي مسؤول الكبير هي اش اموال لان من افضل الكثير ولا حتى من اذا ملي تبقى تنزل اش اموال ما تلقى ما متفاعل اذا ملي تبقى تنزل اش اموال ما تلقى ما متفاعل مما يفسر ارتفاع مما يفسر ارتفاع ايونات او المواصله داخل المحل اذا نتمنى تكون المواصله واضح ولا ما فهمتوش عاودوا تكون هذا الشرح واضح ولا ما فهمتوش عاودوا والان سنحاول كتابه الجمل بشكل مختصر والان سنحاول كتابه الجمل بشكل مختصر في المكان المخصص لها نتمنى على المهم المهم على شرح سوق بيلا او الشكل نتمنى على المهم واضح على شرح سوق بيلا او الكتابه ديالو فيها واضح الان الكتابه اذا نقدروا نسميو هذه النقطه اذا نقدروا نسميو هذه النقطه ا ونسميو هذه قلنا مثلا ا ونسميو هذه قلنا مثلا ب ونقولوا سيغما بي ونقولوا سيغما 3 زيدي نقولوا سيغما نديروا 3 زيدي نقولوا سيغما سيغما ا القطعه سيغما شنو كاين ا علاش ديكروسونس قطعه ديكروسونس دو لا كونديكتونس ديكروسونس décroissance de la conductance ou bien la décroissance de la conductance à la consommation des ions H3 à la consommation des ions H3 la décroissance croissance de croissance la croissance de conductance G et conductance G et يعني ايدو معناها ديالها يعني بسبب يعني ايدو معناها ديالها يعني بسبب ايدو à la consommation des ions H3 dans le bécher هذه فيما يخص هذه فيما يخص الفقرة الأولى القطعة الأولى من بعد شنو الأولى أو كاين القطعة الأولى من بعد شنو كاين البوان ديكيفالونس يسمينا البوان ديكيفالونس يسمينا ما سولناش غندير البوان ديكيفالونس وسولنا على علاش ما سولناش غندير البوان ديكيفالونس وسولنا على علاش انخفاض وعلاش ارتفاع حنا نقدروا نقولوا في اون ايدي هنايا la consommation des ions la consommation des ions au point E qui représente au maximum ou bien point E qui représente l'équivalence ou bien à l'équivalence le réactif للفوق اللي كان في السحاحه الرياكتيف كان في البيريت الفوق اللي كان في السحاحه الرياكتيف تيترون كان في البيريت اللي هو الرياكتيف تيترون شنو تيدير détruit ou bien réagit détruit ou bien détruit totalement كليا totalement bien complètement totalement
le réactif, totalement, le réactif, titré, ou bien le réactif à titré, ou bien réactif à titré. إذا le réactif titrant ou bien le réactif titrant ou bien le réactif واحد قضى على الثاني le réactif finalement titré واحد قضى على الثاني أو الفكرة الثالثة finalement في le segment أو الفكرة الثالثة le segment هنا l'équivalence bien sûr نديرو اللي بقات لينا هنا l'équivalence bien sûr نديرو l'équivalence هنا نديرو السيجما الأخرى هي أو السيجما الأخرى هي أو قطعة أو شنو تيوقع هنايا قطعة أو l'augmentation كاين l'augmentation كاين la croissance l'augmentation bien la croissance ارتفاع ديال l'augmentation du G ديال l'augmentation et G du ديال المواصلة et عاوتاني et du et à l'augmentation due à la croissance due à la croissance diète à la croissance diète croissance des ayants H dans le bécher ان البشر تزيد في الانو تتزاد البشر واش موا ان البشر علاش لان واش موا ديجا علاش لان اش 3 بلس déjà détruit. Le réactif titrant détruit, oui. Donc, le réactif titrant détruit. Des ayants H moins, des ayants H moins dans le persisal. Persisal. Bien. إذا هذا تعليق. Bien. إذا هذا مختصر أو تعليق حول العملية ديال انخفاض وارتفاع العملية ديال انخفاض وارتفاع ديال المواصلة. Donc pouvoir passer la partie pour à la suite. Pouvoir passer à la suite. On passe. La troisième question. Dresser troisième question d'avancement. Dresser le tableur d'avancement. Je vais changer la couleur. Oui, la couleur d'écriture. قالك درس le tableau d'avancement de la réaction. إذا هنا قالك درس le tableau d'avancement de la réaction. إذا هنا كتبوا معادلة التفاعل. قلنا كاين H3 مع تتفاعل بلس H3 بلس مع تتفاعل زائد H وموا كتبوها في زائد H وغندير واحد السهم هنايا الخانة الثانية وصل وغندير واحد الخانة الأخيرة اللي غندير فيها جوج خانة أخيرة اللي غندير فيها جوج. كنعرفو بين H3 بلس هنايا فيه الماء. كنعرفو بين H3 بلس هنايا فيه الماء تا اش هو مميح وهذا ماء. اذا الماء هنا كاين هنا وهنا اذا عندنا وهذا ماء. اذا الماء هنا كاين هنا وهنا اذا الماء متوفر لان كلشي فيه الماء. نديرو اذا الماء متوفر وفيه باللغه العربيه نديرو فرنسيه وفرات باللغه العربيه ليكسي فرنسيه وفرات نعبروا لها اونكس داكور. اذا هنا لاسيد نقدروا نسميوها كمية المادة ديالو لاسيد نقدروا نسميوها كمية المادة ديالو ان بي لا باز ولا سي او قاعده. اذا كمية المادة لا باز ولا سي ان ا اذا اسمها كمية المادة البديهية بي ان ا تنقص منها اكس وهنا ان بي تنقص منها اكس وهنا. اذا هنا عاوتاني ان ا موان اكس. اذا هنا عاوتاني ان ا وهنا موان اكس موان اكس وهنا ام بي اكس ماكس موان اكس داكور اكس ماكس. Déterminer la relation d'équivalence. Déterminer la relation d'équivalence. إذا علاقة التكافؤ كيف سنجدها؟ إذا علاقة التكافؤ كيف سنجدها؟ نعتبر هنا ليطا فينال ديالنا هي ليكيفالونس. نعتبر هنا ليطا فينال ديالنا هي ليكيفالونس. هذه تاعها ليكيفالونس. هنا كاينه النقطة كتبنا النقطة هنا كاينه فين كاينه شنو قلنا قبيله قلنا لو رياكتيف titrant ou bien le réactif titrant va détruire totalement ou bien le réactif titrant va détruire totalement même un réactif يعني ان ما معنى ذلك يعني ان فينال ديال H3 فينال ديال تساوي H3 بلس لا ستكون تساوي لا ميم شوز ان فينال ديال لا ميم شوز ان فينال تكون تساوي ديال اش تساوي صفر حتى هي خصها تكون تساوي بيان تساوي صفر توقيت واش هو مزيان توقيت واش هو مزيان اون كونت جو في جوست voir اون كونت
D'accord, les choses sont bonnes. D'accord, les choses sont bonnes. Donc je vais continuer. Alors, قلنا سيدي بجوج نتقاداو. علاش؟ لأن واحد قضى على الثاني. بجوج نتقاداو. كمية المادة. علاش؟ لأن واحد قضى على الثاني. كمية المادة. وشنو هي كمية المادة؟ نعوضو دابا. نعوضو كمية المادة ديالو. هذا هو ان ا ماكس إيكال زيرو. والثاني ماكس إيكال زيرو. هنا ما نقولش نقولو اي بجوجهم. هنا ما نقولش بجوجهم غيوليو دي رياكتيف ليميتون. حيت بجوجهم غيوليو دي رياكتيف ليميتون. على الثاني ان بي. واحد على ماكس ان بي تساوي اكس ماكس. هذا المعنى دائما تتبع دائما. هذا المعنى دائما تتبع دائما الندمه. يعني اكس ماكس الاولى غتساوي الندمه. يعني اكس ماكس تساوي لنا ان الاولى غتساوي تساوي لنا ان اكس ماكس في الحاله الثانيه اكس ماكس في الحاله الثانيه اكس ماكس في الحاله الثانيه تساوي هو ان اكس ماكس في الحاله الثانيه تساوي شنو هي ان ان كميه ماده الحمض. شنو هي ان كميه ماده الحمض. ان كميه ماده التركيز ديالو. كميه ماده الحمض مسبوبه ديال التركيز ديالو هي سي ا. حيت السي هي ان على في. وكذلك السي هي ان على في. وكذلك الشأن بالنسبه للان في هي سي. وبالتالي ماذا نستنتج؟ بما ان اكس هنا اكس ماكس ماذا نستنتج؟ بما ان اكس هنا اكس ماكس هي اكس ماكس. هذا يعني ان ا تساوي ان بي. هذا يعني ان ا أو بعبارة أخرى أن السي أو بعبارة أخرى أن السي أ سي بي تساوي سي بي. هاد العلاقة الأخيرة هي اللي تنسمى هاد العلاقة غولاسيون دي هي اللي تنسمى غولاسيون. وهنا غنزيد واحد الحرف غنزيد وهنا غنزيد واحد لأن التكافؤ وصلنا إليه عندما وصلنا إليه أو عندما وضعنا بصب حجم ديال أو قمنا بصب حجم ليكيفالونس. إذا سميتها غولاسيون ديال ليكيفالونس. إذا غولاسيون غولاسيون très importante de la relation d'équivalence d'équivalence. إلى نعتمد عليها في تحديد المجهول. إذا الجدول تاعو خصو نسجلوه في الوثيقة. إذا الجدول تاعو خصو نسجلوه في الوثيقة. ثم الآن سنقوم بمرور السؤال. الآن سنقوم بمرور العلاقة سي اف في تساوي سي بي في. نعقلوا العلاقة سي اف في تساوي سي بي في في. بيان. قال لك سيدي déterminer le point d'équivalence. قال لك déterminer يعني géométriquement. déterminer يعني géométriquement de la concentration C. les points d'équivalence عاد de la concentration C. لاحظوا بأن حجم إذا نشوفوا هنا حجم. لاحظوا بأن حجم التكافؤ قلنا هذا هو في او. حجم التكافؤ قلنا هذا هو في بي او هو هذا حجم التكافؤ هو في بي او. بين بأنه 10 سهل. بين بأنه عشان نسهل السؤال ديالو نحسبو فيه. ناخدو السؤال مكان ديالو نحسبو فيه 10. نحسبو فيه 10. تندير هذيك الحسابة. دابا géométriquement bien graphiquement bien tout simplement V E tout simplement V E égale V B E égale 10 000 lettres égale 10 000 lettres. graphique نعرفوا الطريقة اللي خرجنا بها خرجنا فيها ديدو لا كونسونطراسيون سي. إذا ديدو لا كونسونطراسيون سي. إذا on a CA VA égale CA CB VA égale CB implique que CA implique المجهول اللي كان هدف من الدرس كله. المجهول اللي كان هدف من الدرس كله هو CA هي في بي هو CA هي في بي او نقسموهم على سي بي في بي او نقسموهم على القيم في سي بي. نشوفوا دابا نرجع للوثيقة سي بي أعلى. نشوفوا دابا نرجع للوثيقة في الأعلى. فوالا القيم التمرين. فوالا في بداية التمرين نشوفوا سي بي صفر إلى واحد. ونشوفوا سي بي صفر إلى واحد. في أ كانت هي في أ هي 100 صفر إلى واحد. داكوغ صفر إلى واحد. نتلنا هنايا نتلنا
إذا 0.1 ناخذ ستيلو. إذا 0.1 ناخذ ستيلو. 0.1 نضربوها في هي 10. نخليها بالمليلتر لأنها اختزل. هي 10. نخليها بالمليلتر لأنها اختزل. إذا 0.1 في 10 هي 1. إذا 1/100 في 10 هي 1. 1/100 هي إذا جوج يكون 10 ناقص بار جوج. إذا ديال من هذا هو ديال السي بار ديال المعايرة. هذا هو ديال سمحت أو مكنت من تحديد المعايرة مجهول. سمحت أو مكنت من تحديد التركيز. تمنى تكون الفكرة واضحة على التمارين التطبيقية وعبارة عن تجربة. تمنى تكون الفكرة واضحة على التمارين التطبيقية وعبارة عن تجربة ودوزاج. وندوزو الان هنا كنخطط دوزاج. ما نقولش كالوري نقولوا كولوري. هنا كنخطط مطبعي يعني ما نقولش كالوري عربيه كولوري كولوري متريك يعني عربيه يعني معايره ميلونيه. ديال الان مع الميلونيه ديجا عندنا محلول عنده لون. ديال الان مع الميلونيه ديجا عندنا محلول عنده لون. Pour titrer une solution du sulfate de fer. Pour titrer une solution du sulfate أو confirme jaune. Par une solution de permanent de potassium. Par une solution de permanent de potassium. البيورات ديما تنديروا محلول لا بيورات. اذا لا بيورات هي السحابه ديما تنديروا فيها المحلول لي معروف بيرمانون دو كونسونطراسيون. Le bichère contient 10 millilitres. Le bichère contient هذا 10 millilitres d'une solution de هذا تنكون فيه المجهول. On ajoute progressivement la solution de permanent de potassium. On ajoute progressivement la solution de permanent de potassium. المهم سجلوا المعلومات من هنا لحد الشهاده. المهم سجلوا المعلومات من هنا لحد الشهاده. صفحه ندوز التتمه ديال الصفحه jusqu'au point d'équivalence. إذا البوان d'équivalence jusqu'au point d'équivalence qui correspond au début de l'apparition de la couleur correspond au début de l'apparition de la couleur violette. البنفسجي لون البنفسجي dans le bichère. puis quel est le بنفسجي ظهر كان dans le bichère. puis quel est le بنفسجي تعلمون كان هنا فيما تعلمون فيما يخص الالوان. لو البنفسجي فهو مميز للايونات. لو البنفسجي فهو مميز للايونات M4 اذكر ما عندهاش لون. هذا عنده سون كولور بيان ان كولور. وهذا الفيوليت فين كانت الفيوليت. الفيوليت كانت هنا. الفيوليت فين كانت في هذا. الفيوليت كانت هنا. الفيوليت كانت في هذا. هنا مكان هنا اللون اف اي دو بلس عنده لون. هنا مكان هنا اللون اف اي دو بلس عنده لون اخضر. اذا قال لك نبقاو نزيدوا قال لك نبقاو نزيدوا تنعرفوا البنفسجي فلون كان خضر يظهر لنا اللون البنفسجي فلون كان خضر غير غيبدا يظهر الخضر. يعني راه الايونات غير غيبدا يظهر الخضر يعني راه الايونات فعلت مع ام وكاترموا لانها تكون تفاعلت مع ام ان غير بدا لنا اللون البنفسجي يعني راه وصلنا غير بدا لنا اللون البنفسجي يعني راه يعني كميه الماده ديال التكافؤات يعني كميه الماده كليا تعرف كميه الماده ديال عليه كليا ام ان وكتعرف كميه الماده ديال ام ان وي ام ان وكنخدموا نشوفوا لا سويت ديال نشوفوا لا سويت ديال l'équivalence correspond au début de l'apparition de la couleur. L'équivalence correspond au début de l'apparition de la couleur. Dans le bichère on a dit le volume. ديال الفوليوم حاجه التكافؤ طاولي البيشير ولا الفوليوم ديال الفوليوم حاجه التكافؤ طاولي هنا سهلنا العمل من خلال التنجيم. Expliquer la disparition de la couleur. Expliquer la disparition de la couleur. L'apparition. هنا كاين خطا ماشي ديسباريسيون لاباريسيون. هي هذه الجمله اذا ماشي ديسباريسيون سي اكسبليكي لا ماشي ديسباريسيون لاباريسيون. انا نديرو لا لاباريسيون انا نديرو هاد ابوستروف اباريسيون ظهور ظهور l'apparition de la couleur violette dans le bichère. اذا l'apparition de la couleur violette dans le bichère. اذا l'apparition de la couleur violette l'apparition de la couleur violette est expliquée par la détérioration bien la consommation la détérioration bien la consommation l'apparition la de couleur violette et du ou bien est expliqué à la ou bien est expliqué consommation à la consommation des ions Fe de plus dans le bécher. Le
بشع par les ayants de pair mongala lien par les ayants de pair mongala tout simplement ام tout simplement اذا هذه قضات على هذه وبالتالي ملي تقادت لنا اف او دو اذا هذه قضات على هذه ملي نزلت ملي تقادت لنا اف او دو بلس راسها ما كاينش اللي يتفاعل معها ام ان 4 موا بدات تفرق راسها ما كاينش اللي يتفاعل معها وبالتالي بدات تفرق اللون ديالها ابخي في الاول لا كونسوماسيون اللي سالتنا ابخي راه بدات تبان لا كونسوماسيون اللي سالتنا اف او دو بلس راه بدات créer l'équation de la réaction d'usage de quel type s'agit créer l'équation de la réaction d'usage de quel type s'agit اذا عاوتاني الطرف اللي عندنا شنو هما الطرف الاول تاع الطرف اللي عندنا ام ان الطرف الاول تاع بلس ام والطرف الثاني فيه موا والطرف الثاني فيه دو بلس وفيه اف اس او 4 بلس دو موان اذا التفاعل هذا هو تفاعل اكسيد اختزال دو موان اذا التفاعل هذا هو تفاعل اكسيد اختزال و اس او 4 بلس عاوتاني ما عندهمش شي دور هنايا و اس او 4 دو موان تسمى عاوتاني ما عندهمش شي دور هنايا بيان دي زيليمون تسمى عاوتاني دي رياكسيون بيان دي زيليمون باسيف هذا كان عنده لون فيوليت هذا كان عنده لون فيوليت هذا كان عنده لون فيوليت وهذا كان عنده لون الالوان هما اللي كنسيطروا اختفاء اللون اذا الالوان هما اللي ظهور اللون يعني اختفاء اللون اذا هذا استهلاك ظهور اللون يعني انتشار اذا هذا تفاعل مع هذا الاكسده هذا اكسده تتفاعل مع هذا بيان سيغ باش نكتبوا معادله التفاعل ضروري نديروا نص معادله الاختزال ضروري نديروا نص معادله لان الاكسده اختزال نذكروا بها ام ان 4 موا نذكروا بها ام ان 4 موا غادي يتحول من 4 موا نديروا نص معادله غادي يتحول نديروا نص معادله ام ان زائد دوزو هنا نزيدو اش دوزو هنا كاين الاكسجين نزيدو هنا كاين الاكسجين اذا هنا كاين الاكسجين كاين 4 هنا عندنا واحد اذا هنا كاين الاكسجين كاين 4 ولا عندنا واحد ولا عندنا 8 ديال الهيدروجين ولا عندنا 8 ديال الهيدروجين اذا نزيدو 8 ديال 8 قدوها بيان دونك 8 بيان دونك 8 اش 8 اش بلس بالنسبه للتمرين نورمالمون كان يعطينا المزدوجات خصهم يعطيونا المزدوجات بالنسبه للتمرين نورمالمون كان يعطينا المزدوجات خصهم يعطيونا المزدوجات لينا باش نخدموا في لافان نشوف واش كاين في لافان لينا باش لافان نشوف عاده في التمارين هذونا تعطيونا عاده في التمارين هذونا تعطيو المزدوجات الاخرين واش كاين ما كاينش صافي نساو التمرين تعطاو بيان تعطاو في لي دوني في الزاو سميت تعطاو بيان تعطاو في لي دوني نرجعوا السيتي فين كنا نرجعوا السيتي فين كنا كنا اكسبليكي صافي كنا كنا اكسبليكي بالنسبه للمزدوجات غنديروا بالنسبه للمزدوجات غنديروا تحتاجوهم في لي كوبل اللي دائما تحتاجوهم في الاختزال لي كوبل 4 موا ام ان نديرو هنا ام ان 4 موا بلس ونديرو هنا ام ان وفي الثانيه غنديرو اف او وفي الثانيه غنديرو اف 2 بلس او اف 2 بلس او اف 3 بلس اف او 2 بلس 3 بلس او لا عندنا المزدوجات الثانيه هنا كاين احتمال تكون مزدوجه او لا عندنا المزدوجات الثانيه اف او هنا كاين احتمال تكون مزدوجه هي اف 2 بلس اف او اف بلس بوحدها ونقول لكم علاش اف او بوحدها بالنسبه لينا هذا يمثل بالنسبه لينا هذا يمثل كاين حار اذا كان هذا اوكس ما تيتفاعل كما قلنا كاين حار مع راه اذا كان هذا لاحظوا انه يتفاعل كما قلنا تيتفاعل مع راه اوكس لاحظوا انه اوكس تكون رئيس بما ان الاوكس هذا عنده اوكس خصو راد اذا بما ان هذا عنده اوكس خصو راد اذا هذه اللي هي اف او 2 بلس اذا اللي هي بلس اف او سوفونس تلعب الدور ديال غ اذا جو كونتيني تلعب الدور ديال غ ام ان جو كونتيني 8 اش بلس هادشي درنا ديجا موا كربيت 8 اش ولا هادشي درنا ديجا هنا عندي ناقص واحد ولا حسبتو 8 هنا عندي ناقص واحد ان زائد 8 ديال لي زيليكترون مازال ناقص ان نزيدو لي زيليكترون ديال لي زيليكترون مازال مكتبتهمش شحال لي زيليكترون تساوي الجهه الاخرى تساوي شحال تساوي جوج تساوي الجهه الاخرى تساوي هنا 8 ناقص واحد 7
إذا السبعة ناقص 8 ناقص 1 هي 7 7 ناقص زائد 5 7 ناقص 2 تبقى 5 طريقة درناها راجع للدرس ديال طريقة درناها راجع للدرس. وبالنسبة لهذه المزدوجة هي اف 3 بلس اف 2 وبالنسبة لهذه المزدوجة هي اف 3 بلس اف 2 بلس غادي ندير هذا اف غيتحول إلى اف 2 بلس 3 بلس هذا غيتحول إلى اف 1 الكترون بما ان هنا كاين غير الكترون واحد بما ان هنا كاين 5 اذا كاين غير الكترون واحد تضرب في 5 خاص يكون الكترونات بحال كلها تضرب في حالة خاص يكون الكترونات بحال 5 اذا المعادله غنجمعها الطرف مع الطرف اذا المعادله غنجمعها الطرف مع الطرف اذا المعادله تكون ان تالي و 4 موان ام ان زائد 8 موان اش زائد 8 زائد 5 اف زائد 5 اف او دو بلس شنو بقى قالينا سيدي ام ان شنو بقى قالينا سيدي ام ان ايون ايون دو بلس زائد 5 دو بلس زائد اف 5 3 بلس زائد شنو زائد 4 زائد شنو زائد 4 ديال شنو هذا التاش اللي تتسمى قال كيلتي شنو هذا نقولوا تاش اللي تتسمى قال كيلتي نقولوا تيب اوكسيدو تيب اوكسيدو ريدكسيون اوكسيدو ريدكسيون تفاعل عكس هذا اختزال ريدكسيون اذا جمعنا الطرفين فحصلنا على معادلة إذا جمعنا الطرفين فحصلنا على معادلة ديال المغناطيس مع يونت البرمونات ديال المغناطيس مع يونت كومباس على السويت دونك هاد المعادلة نحتاجوها هاد المعادلة نحتاجوها ضروري نحتاجوها في ما نحيش هنا نحتاجوها بزاف ما نقدرش نعقل عليها باش نعاود نكتبها نقدر نعقل عليها باش نعاود نكتبها دونك جو فو effacer الخانات اللي احتاجيتها نعاود نكتبها دونك جو فو effacer طلع اللي احتاجيتها نعاود نكتبها مزيان طلع بور كونتيني مزيان لا كوريكسيون ديال هاد لا بور كونتيني قال دريسي لو طابلو لابليكاسيون دريسي لو طابلو قال دريسي لو طابلو الكواسيون دو لا رياكسيون دريسي لو طابلو بون هنا يكري الكواسيون دو لا رياكسيون بون هنا غنكتبوها باش يقدونا الخانات باش يقدونا الخانات إذا عندنا قلنا يكون ام 4 موا وإذا عندنا قلنا يكون ام 4 موا يكون مع اش بلس عندنا ما اف 2 بلس ويكون مع اش بلس 3 بلس يكون عندنا اف او يكون عندنا يكون اش دوزو يكون عندنا اش دوزو السهم مبقاش بلاصتو عندنا ام دو بوز شي صغير السهم مبقاش بلاصتو نحاول شي صغير إذا هنا ندير داكوغ هنا ندير ام 4 موا ام 4 موا زائد السي دي زائد 5 زائد السي دي اف 5 اف زائد بلس كل خانة تكتب فيها الايون او الجسم الثاني كل خانة تكتب فيها الايون او الجسم الثاني اش بلس 8 وغندير اش بلس ضروري بيان دابا مزيان وغندير الساعة عطينا السي دي قلنا بيان مزيان عطينا السي دي قلنا دو بلس ان زائد دو بلس 4 اش دوزو زائد 4 زائد 5 اف او زائد 5 بلس اف زائد 4 بلس اش دوزو زائد جات مزيان 4 اش دوزو تخيل قلت سيدي ليطا انيسيال ليطا سيدي ليطا انيسيال ليطا شنو كان فيها كانوا هادو وهذا هادو بطبيعة الحال هادو مازال ما كاينينش هادو بطبيعة الحال هادو مازال ما كاينينش زيرو بالنسبة للماء نديرو عاوتاني اونكسي نديرو زيرو بالنسبة للماء نديرو عاوتاني اونكسي فيهم الماء ما كينحضرش لان كاع لي زيليمون فيهم راه هي ما كينحضر اكو نورمالمون راه هي حتى هذا راه اكو حتى هذا راه اكو حتى هذا راه اكو حتى الاول حتى هذا راه ام كلهم نورمالمون حتى الاول حتى هو راه اكو نورمالمون حتى هو كتبوه لتحت حتى هو راه اكو لذلك نديرو اونكسي لتحت هنا نديرو شنو مثلا نسميوه هنا نديرو مثلا نسميو شوفوا الشكل نذكروا شوفوا الشكل كانوا بهذا السيمولاسيون واحد سموه هكا الشكل اذا دو كانت الام 4 موا الشكل اذا دو كانت الام 4 موا نرجعوا بيان اذا هذا نسميوه 2 بيان اذا هذا نسميوه 2 كمية المادة نديروها ان 2 كمية المادة نديروها ان 2 عندنا ان 2 هنا كانت عندنا ان 2
من بعد هاد ان دو شي وقع ليها من بعد هاد ان دو شي وقع ليها هنا ان ناقص ناقص ماشي اكس ولكن ناقص 5 هنا ان ناقص ماشي اكس ولكن ناقص 5 concernant نديرو اون اكس علاش اون اكس لان نديرو اون اكس علاش اون اكس لان هذا تسمى كاتاليزور غير تيشجع التفاعل ماشي طرف غير تيشجع التفاعل ماشي طرف تما نديرو ليه اون اكس نكمل اذا ان 2 موان اكس هنا غتكون لي اكس اذا ان 2 موان اكس 5 هنا غتكون لي اكس هنا غتكون لي 5 اذا ان 2 كوفيسيون 5 موان اكس ماكس اذا ان 2 moins x max moins 5x max moins 5 max 5x max نكمل لاسيون ديكيفالونس عاوتاني شنو هو ليكيفالونس هاد المتفاعل شنو هو ليكيفالونس هو هاد الحاله النهائيه هذا يقضي على الحاله النهائيه يعني في الحاله النهائيه في الحاله النهائيه ديال ان فينال ان او ديال ام او عاوتاني محسوبه 0 ان فينال ديال مخفوفه ان فينال ديال 2 بلس اف تساوي 0 2 بلس ونعوضو خصها تساوي شنو هو هذا هذا هو ان جوج شنو هو هذا هو ان جوج اكس ماكس تساوي والاخر ان واحد تساوي 0 ناقص والاخر 5 ان واحد ماكس ناقص 5 اكس ماكس تساوي 0 تساوي عفوا تساوي 0 هادشي اذا تساوي 0 هذا يعني تساوي 0 ان اكس ماكس هذا يعني تساوي لنا اكس ماكس جوج تساوينا و اكس ماكس في الحاله الثانيه و اكس ماكس في الحاله الثانيه ان ماكس اكس ماكس في الحاله الثانيه تساوي اكس ماكس تساوي ان ماكس في الحاله الثانيه تساوي على ان واحد الوغ دابا على شنو هي ان جوج الوغ دابا هاد ان جوج شنو هي ان جوج ان جوج كيما الماده ديال هاد ان جوج كيما الماده ديال ام 4 الا تكون فيها سي جوج و ان واحد كيما الماده ديال هذا لا تكون فيها سي و ان واحد كيما الماده ان لا تكون فيها سي هكذا اذا هنا نكتبها ندير هكذا اذا هنا نكتبها ان جوج قلنا هي سي جوج ان جوج قلنا هي سي جوج ان واحد جوج تساوي ان واحد تساوي سي واحد تساوي في واحد سي واحد على 5 في واحد هاد لا دوزيام رولاسيون اي لا رولاسيون ديكيفالونس كيفاش غنستغلوها غنشوفو كيفاش غنستغلوها المجهول في شكون اللي كان مجهول قبيله اللي كان مجهول هو اللي كاين لتحت شكون اللي كان مجهول قبيله اللي كان مجهول هو اللي كاين لتحت هنا بما ان هذا هو اللي كان الفوق اذا غنزيد واحد وهنا بما ان هذا هو اللي كاين الفوق اذا هو الحجم اللي حنا تنضيفو ديال التكافؤ وصلنا ليه والحجم اللي كنا تنضيفو النقطه والتكافؤ وصلنا ليه وصلنا النقطه تنبينو بشكل افضل تنبينو بشكل افضل غنزيد واحد غنديرو كاع ماجيسكول واحد غنديرو كاع ماجيسكول بيان الوغ اذا عقلوا لا سي 2 في 2 الوغ اذا عقلوا لا سي 2 في 2 تساوي 1 في على 5 je vais passer à la suite. Détermine le point d'équivalence, détermine la concentration, détermine le point d'équivalence, détermine la concentration. العملية بسيطة. نعاودو نكتبو العلاقة. إذا كلو نعاودو نكتبو العلاقة. قلنا سي نمشيو كلو في 2 سي سي 2 في 2 تساوي سي 1 هنا في 1 على تساوي سي 1 يعني أن سي 1 على 5 نقولوا عليها يعني أن سي 1 سي 2 في 2 هي 5 ديال ليكيفالونس في 2 على في ليكيفالونس وتطبيق على في وتطبيق 5 عدد غنطلع نشوف القيم غنطلع نشوف القيم ديالهم إذا سي 2 شحال وخصنا ناكل إذا سي شحال وخصنا في او سي 2 شحال وخصنا حجم التفاعل عليه 13 فاصلة حجم التفاعل 13 فاصلة نبدا 13 فاصلة بالحجم هو بعدا نكتبها هنا بعدا بالنسبة للحجم هو بعدا حجم سيدي 13 فاصلة 3 13 فاصلة 3 13 شوف عاوتاني 3 نتميت منه خدنا شوف عاوتاني
بقات لنا في 1 بقات لنا سي سي بقات لنا في 1 بقات لنا سي سي 2 هاهي سي دو 13 أس ناقص جوج هاهي سي دو 13 أس ناقص جوج كتبوها حتى هي حداها 3 ناقص جوج ناقص و في ها هو في 1 جوج هي 20 و في ها هو في 1 ندير 20 هي 20 إذا درنا إذا هادشي خصو ندير 20 خصو الآلة الحاسبة ضروري إذا هادشي خصو باش خصو الآلة الحاسبة ضروري العملية باش نحاول نجوزها هاد العملية نحاول نجوزها وباش ما نشرحوش بالوقت باش ما نشرحوش بالوقت ديالنا نحاول تمثل الجوازة نتوما عندنا 3 نحاول تمثل الجوازة نتوما 3 ناقص جوج مضروبة في 13 فاصلة جوج مضروبة في 13 فاصلة 20 عطاتنا 0.096 عطاتنا 0.096 النتيجة النتيجة سيتي عطاتني بأن سي عطاتني بأن سي 1 تتساوي سي فاصلة 1 تتساوي غندير 0 بار لتر غندير سي بار لتر صحيحة دونك أنا غادي نرجع صحيحة دابا دونك أنا غادي نرجع شي بلاصة الكتابة دابا غير باش شي بلاصة الكتابة فقط غير باش نشوفو المعطيات فقط شكون هادي بلاصة شكون المهم نتمنى الفكرة تكون واضحة إذا شفنا التطبيق ديال أكسد اختزال وقبل منه إذا شفنا التطبيق ديال أكسد اختزال وقبل منه ديال حامية نشوفو دابا فهمتو هادو أبليكاسيون نشوفو دابا أبليكاسيون on disert ou bien on disert par cet exercice ou bien on disert par cet exercice déterminer la concentration C0 déterminer la concentration C0 on a un acide acétique نقولوا بأن C0 on a un acide acétique إذا نقولوا بأن C0 acide acétique هو CH3SOH le vinaigre يعني الخل CH3SOH le vinaigre on prépare alors une solution diluée 100 fois on prépare alors une solution diluée 100 fois C0 هو اللي كونسونطري concentration C وخففناها 100 مرة يعني هو اللي كونسونطري وخففناها 100 مرة يعني أنا نديرو 100 مخفف سي في CA هي مخففة مقسومة على 100 الهدف دابا نخدمو CA ترجعو ل C0 الهدف دابا نخدمو CA ترجعو ل C0 ناخدو بريليف ان فوليوم 10 ناخدو منو غير 7 solutions diluées de 7 solutions diluées par une solution d'hydroxyde de sodium concentration par une solution d'hydroxyde de sodium de concentration إذا معروف هذا معروف هو عقلتو قبيله قلت لكم بأن هيدروكسيد الصوديوم le volume de réactivité 30 d'hydroxyde de sodium c'est l'équivalent le volume de réactivité 30 d'hydroxyde de sodium identifie les couple acido-basique mis en jeu dans le titrage identifie les couple acido-basique mis en jeu dans le titrage écrit l'organisation réaction بما أن هذا حمض إذا القاعدة ديالو غنحيدو منها غير إذا القاعدة ديالو غنحيدو منها غير الكوبل تكون هي بلس شنو غتبقى إذا الكوبل تكون هي CO2 H 3 CO2 je vais réécrire هادشي je vais réécrire هادشي مزيان إذا سي H جديد 3 سي H 3 تما يكون خط أفضل H تما يكون خط أفضل مزيان H هادي من الصعب السيطرة بالقلم صعب السيطرة بالقلم الجهاز الحاسوب نديرو سي H 3 نديرو سي H 3 إذا دي بروميير الكوبل الثاني بما أن H موا هذا حمض الثاني إذا بما أن قاعدة هذا حمض الثانية غندير H موا قاعدة ديال الكوبل الثانية غندير الحمض ديالها شكون هو الفرق بيناتهم غير H إذا الحمض ديالها شكون هو الفرق بيناتهم غير H إذا لازم H بلس على H موا تولي الماء في الماء هو تيكون الطرف الثاني إذا هادو الكوبل المزدوجة وغنديرو دابا هاد الحمض هذا إذا هادو الكوبل وغنديرو دابا هاد الحمض هذا هاد الحمض مع من غيتفاعل هاد الحمض هذا سيدي الحمض مع من غيتفاعل هاد الحمض ملي يتفاعل مع القاعدة يتحول إلى قاعدة ملي يتفاعل مع القاعدة يتحول إلى قاعدة إذا يكون عندي معادلة التفاعل هي القاعدة إذا يكون عندي معادلة التفاعل هي CH 3 زائد CO2 H زائد
زائد زائد اش او موان زائد سهم اذا الحمض غتولي قاعده ديالها اللي هو السي اذا الحمض غتولي قاعده ديالو اللي هو السي اش 3 موان سي والقاعده تولي حمض ديالها اللي هو اش والقاعده تولي حمض ديالها اللي هو اش. En utilisant la table d'avancement simplifie trouver la relation. En utilisant la table d'avancement simplifie trouver la relation من جديد هنا ونخرجوا المعادله نخرجوا من جديد هنا ونخرجوا علاقه التكافؤ كما طلب منا علاقه التكافؤ كما طلب الوثيقه نسبيا. الدرس راه في المتناول الوثيقه خاصها شويه ديال الدرس راه في المتناول وشويه الاجتهاد شويه ديال التركيز جيد وشويه الاجتهاد ان شاء الله. Donc je vais réécrire مثلا هذا ناخذ شي ستيلو اخر اولا مثلا هذا ناخذ هذا اولا مثلا ناخذ هذا يكون واضح ربما ازرق افضل لما يكون واضح ربما ازرق افضل. Bon, donc je vais écrire l'équation de la réaction. Donc je vais écrire l'équation de la réaction كيفاش قلنا déjà نوتي في اربعه الاطراف ياك اذا كيفاش قلنا فيها سي في اربعه الاطراف ياك اذا نكتب H3 CO2H H3 زائدا ندير هنا CO2H زائدا ندير هنا زائد سيدي غنديرو تحت هذا الخط ونديرو الطرف الثاني اللي هو اش ونديرو الطرف الثاني اللي هو اش حتى نوصل ومو وندير السهم خط ثاني وندير خط ثالث وندير سي اش 3 سي اش 3 هنا ثاني ندير او جوج موان اش ثاني ندير اش ثاني اش دوزو عاوتاني هنا راه كاين الماء اش دوزو عاوتاني هنا راه كاين الماء هنا كاين الماء اكو هنا اذا هنا اون اكو اون اكس اذا ندير هنا اكس يعني وفي اون اكس اكس يعني هنا ندير اسم هذا مثلا ان ثاني تم الماء هنا ندير اسم هذا مثلا ان حمد ان حمد هنا زيرو ما كان والو في الاول ان بي ان زيرو ما كان والو في مو اكس هنا ان بي مو اكس هنا غندير ان بي مو اكس هنا غندير ان اكس مو اكس عاوتاني ان مو بي مو اكس ماكس هنا اكس مو اكس ماكس. سيدي trouver l'équation du سيدي trouver نفس الديمارش يعني الثالث مرة تندير العملية نفس الديمارش الثالث مرة تندير العملية توصلوا لهذا الامر نتمنى فردي اذا ان فينال ديال ا اذا ان فينال بلا ما نكتب الحل ديال ا قصاصه تكون تساوي زيرو بلا ما نكتب الحل فينال ا قصاصه ديال ان فينال بي هذا هو سميتو ا بي متفاعل ثاني بي هذا هو سميتو ا نقلهم يعني نقلهم كي ان ا يعني ما اكس ماكس كي ان ا تساوي زيرو ما اكس ماكس ولا زيرو ان بي ان او ان بي هذول كميه الماده البدائيه ان او ان بي هذول وهذه ان فينال كميه الماده النهائيه وهذه ان فينال كميه النهائيه تساوي زيرو اذا ان بي مو اكس ماكس اذا تساوي زيرو. شنو هي ان ا نورمالمون راه هي السي ا اذا شنو هي ان ا نورمالمون راه هي السي ا سي بي في بحال قبيله في هنا ياك سي بي من خلال العلاقه غنستنتج بان ياك من خلال العلاقه غنستنتج بان تساوي لنا سيدي ان اكس ماكس تساوي لنا سيدي ان ا شنو المعنى ديالها يعني ان السي ا شنو المعنى ديالها تساوي لنا السي ا سي بي في ا تساوي لنا وي كنشوفوا شكون اللي كنا تنزيدو شكون نزيد لي او كنشوفوا شكون اللي كنا تنزيدو شكون نزيد لي او نعاودو ا نرجعو المعطيات نعاودو نرجعو لنا سيدي المعطيات سيدي لو رياكتيف دو لنا سيدي قال سيدي تخول تنزيدو رياكتيف دو في بي شوف تخول تنزيدو ديال في بي بدنا نجيو نكتبو ديجا باش نكون بيان اذا نجي نكتب هنا ضروري خصنا نزيد واحد لي بريسي ضروري خصنا نزيد واحد هنا وهذه نديرو لها سيدي واحد التعطير وهذه نديرو لها سيدي واحد التعطير ونكتبو لها relation ونكتبو لها relation d'équivalence relation équivalence هذه طالع عليها d'équivalence طالع عليها équivalence هذه طالع عليها طالع عليها calcule la concentration acétique CA calcule la concentration acétique CA de la solution de vinaigre d'huile هذا سبب تركيز الاسيدي اذا سهل سي دابا ا نديرو السي اسيدي ا هذا ماشي سي ا باش نذكروا بها سي سي ا ماشي باش نذكروا بها سي هذا يعني ان ان السي ا غتساوي لنا هذا يعني ان السي ا
غتساوي هنا سي بي او بطبيعة الحال مقسوم على في او بطبيعة الحال مقسوم على ونديرو في ناقص الشيء الآخر ونديرو ناقص الشيء الآخر صحيح. إذا سي بي و في بي خصنا نقلوهم ونطلعو. إذا سي بي و في بي خصنا نقلوهم ونطلعو الفوق هذا التالي ونعاود إذا لنصعد هذا التالي لنأخذ القي لنصعد هما سيدي لنأخذ القي كاين هما سيدي هنا واخا هادشي معاك كاين غادي ننزل هنا واخا هادشي معاك واش واضح كاين غادي ننزل غتبان. إذا سي أسي دي سي أسي دي هادي 10 أس ناقص جوج نقرب على سي بي هي هادي 10 أس ناقص جوج نضرب سي في بي أو تساوي فاصلة 7 نضرب سي في بي أو تساوي فاصلة 7 على في A في 10 أجلس نخدم دابا أجلس نزيد دابا إذا كاين هنا إذا كاين هنا كنا في هذا الاسباس إذا 10 تناقص جوج على 10 10 تناقص جوج على 10 ناقص 3 غادي نطلع الجرا اللي هنا بلا ما 10 ناقص 3 إذا النتيجة راه هنا بلا ما تعطيني تساوي هذا يعني مثلا سي ا سي دي تساوي هذا يعني سي ا فاصلة 7 تبقى هي 9.7 ناقص تبقى هي 3 نديرو 10 ناقص 3 درك سيدي ونبداو لا كونسونطراسيون مول التركيز ديال السيزور قبل ما نديرو التخفيف التركيز ديال السيزور قبل ما نديرو التخفيف سيدي 100 نقول لك كتبنا بان سي 0 انا خففنا 100 مرة إذا تو سامبلومون خففنا 100 مرة سي 0 إذا تو سامبلومون إذا سي 0 ضربتي في 100 اختصارا ندير 9.7 ضربتي في 100 اختصارا ندير 9.7 نقص ناقص 1 نقص 10 ناقص ندير 10 ناقص 1 وبهذا أقول قد انتهيت من هذا الدرس قد انتهيت من هذا تكون الدرس شحال وصلنا ديال الوقت تمنى تكون الفكرة واضحة شحال وصلنا ديال الوقت. كنت أرغب أيضا في إنجاز بعض التمارين ولكن الوقت كنت أرغب أيضا في إنجاز بعض التمارين ولكن الوقت ربما وقت أو الوقت يعني طويل بزاف في الفيديو ساعة وفلوت أو الوقت يعني طويل بزاف في الفيديو ساعة وفلوت. نكتفي بهذا. شكرا على المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا على المتابعة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.